انا عايزه اقول لكل المصريين اللي في مصر ان صدقونا صدقونا قلبنا معاكم، ودايما انتوا صلواتنا، وفي مصر صلواتنا، وبنصلي لكم ربنا معاكم. وانا مهما قلت لكم اسفه على اللي حصل، اسفه مش هتكون ولا حاجه، انتوا صدقوني في قلبي ومقدره احساسكم. انا كمان مصريه وبحب مصر جدا، وزعلانه اللي حصل فيها. ربنا ان شاء الله ان شاء الله هياخد حقنا من حسني مبارك، ان شاء الله يا رب خد حقنا من حسني مبارك. وزعلانه على اللي حصل، وانا عارف ان انتوا اللي كنتوا في الاضرابات البروتسترز، مش انتوا اللي عملتوا كياس او بوظتوا مصر او حاجه. انا عارفه ان دي المساجين اللي طلعوا من السجن، وانا عارفه ان حسني طلعهم. انا عارفه ان الدوله ليه عملت كده، الجوفرمنت، الجيش، الضباط اللي كان بيضربوا شعبهم نفسه اللي ما عندهمش قلب. انا بحبكم جدا على فكرة، انتوا كلكم اخواتي في قلبي وفي صلواتي، ولما حد منكم بيزعل انا بزعل. لو حد فيكم اتقتل انا حتة مني بتتقتل، عشان ان انا مصرية. المصريين دايما قلبهم على بعض، واحنا شعب جميل معروفين بحبنا وقلبنا، ومعروفين ان قلبنا كبير قوي، وبنخاف على بعض ان احنا نكون في امان. لو حد فينا ساكن في مصر وقلنا اه، بنلاقي الشارع كله جاي يسأل عليه. دي الميزة فينا وفي بلدنا الحلوة، بلدنا ام الدنيا، كلنا بنكون فرحانين ان احنا مصريين. لو نولد قدام الناس انا مصري، اه اهلي مصريين، ونكون بنقولها بكل سعادة بصوت عالي، واحنا احلى شعب يا ناس، احلى شعب. ومش عارفه اقول لكم قد ايه I much I love you guys، قد ايه بحبكم. كل العالم بيحترمنا عشان تبقوا عارفين، خصوصا بعد الثروه دي. احنا مش جوبنا زي ما حسني مبارك قال علينا وطلع يحاول يهزقنا. احنا شعب جميل، شعب ذكي عن جد، مش شعب جبان، شعب نضيف، وفي فينا كل الحاجة الحلوة، الجمال والأخلاق والذكاء وكل حاجة. أنا آسفة لو قلتها غلط، الصلاة بتاعي مش كويس أوي. يا مصر كلكم اللي بتمروا دلوقتي بحاجات وحشة، أنا عارفة إن دلوقتي وقت صعب جدا. أنا آسفة، وصدقوني صدقوني قلبنا معاكم، وبنصليلكم وهنفضل نصليلكم. وانتوا دايما دايما حتى في صلواتي انا، وانا بحبكم، وانتوا حلوين قوي. مش عارفه اقولكوا قد ايه انا حاسه ان انا مقتوله، عشان انتوا مجروحين، مجروحين نفسيا ومن بره. وحرام، حرام، خساره يا مصر، خساره، عشان حسني مش بني آدم حتى، مش عايزة حتى أقول اسمه. أنا بحبكو جدا، بحبكو جدا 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 فوق ما عقلكو يتصور، بس انتوا عارفين كده، عشان احنا كلنا مصريين اخوات، طلعنا نزلنا اخوات. واللي يمشي من مصر وبيكون مصري برضه بيحن على بلده، صدقوني انتوا شعب جميل، ومهما قلتها مش كفاية عليكم. انا بحبكم جدا، وربنا معاكم يا ناس، ربنا معاكم، ربنا معاكم، وتستاهلوا كل الخير اللي في الدنيا. وربنا يسعدكم ويحلي بلدنا احسن حتى من الاول كمان، حتى لو هتاخد وقت. كلنا مع بعض، حسني مبارك ما ينفعش يقتل قلبنا، يقتل دمنا. اتمنى لكم كل الخير، وربنا معاكم. ميرسي.